تابع الكلام بتاع الدكتور هبل هنقول عشانك يا ست الكل يا واقفة على حيلك أقدلك صوابع لكل شموع تنور ظلام ليلك واخذلك طرحة من الفرحة تنزل علقة تمسحها تبوس رجلك تقولك كل من خيرك وفرشتك عمر السجادة قبلتها مشاعر بتخلصلك ولو فينا كم واحد ظالم قلبه مجاحد أمانة ما تاخد على خاطرك المولى خالق قلوب صافية عشقة كل مكتوب لك وقلوب حافية ما يستهلوش خيال ضلك أمانة يا ست الكل نشوف فرحتك على عين وبعلو الصوت نقول الله أمانة يا ست الكل نشوف فرحتك على عين وبعلو الصوت نقول الله يا تاخدينا عصور فراعين تداوي فينا قولت آه ونرجع ليكي من تاني بعصر جديد ونرجع ليكي من تاني بعصر جديد يخلي كل خزيز جاني يبوس الايد يبوس الايد.